السلام عليكم اخويا، بخير؟ مزيان. عافاك اخويا، نعطيك واحد البركه، واحد 2000 درهم ها هي، واذا جا شي واحد مسكين محتاج وما بحال شي وباغي ياكل، عطية اخويا ياكل منها، ولا ما كفاتك شي من بعد ان شاء الله نزيدك اخويا. راه خويا هذه 2000 درهم وعرفتي، وكون هاني من هذه الناحيه، واللي جا وبغى ياكل وغادي نعطيه ياكل تيشبع. هذا الشيء اللي بغيت انا سيدي، الله يجازيك بخير. هاد الصدقة الله دايرة عليا وعلى وليداتي، الله يرحم ليك الوالدين. وكون هاني اخويا من هذه الناحية هذه، غير سير نعس على جنب الراحه، واللي جا نعطيه اللي بغى. يلا اخويا، الله المعين، الله يعاونك. والله يجعلها في الميزان المقبولة معلم. والله الا كوان بهادو، واش انا يا هبيله نبقى نعطي لعباد الله 2000 درهم كلها ماكله جابها لي الله؟ نديرها في جيبي، تا انا مول الكرا راه مزيرني في الكرا. انت بابا تقتي في داك السيد، عطيتي 2000 درهم كامله. غنديروا ولدي، راه صدقه هي هذه، ولكن راه ما عرفناش لما نعطيوها، وقلنا اللهم فيه هو بعدا يعطيها الناس ماكله. واخا هكاك بابا، راه خصنا نجربوا، راه ما بقات الثقه. عندك الصحة ولدي، ولكن كيفاش غادي نجربوا؟ حنا عطينا الفلوس ودابا اللي عطى الله عطاه. عرفتي شنو نديروا له بابا؟ غنديروا له واحد ال test، واجي نقول لك شنو نديروا له. ايوا صافي ولدي، هذه فكرة ناضيه، يلا نطبقوها. اخويا الله يرحم لك الوالدين، اخويا كنت جاي اخويا واحد البلاد بعيدة تقطع بيا الحبل، ودابا ما عندي لا فلوس لا والو، كان ممكن تعطيني شي ماكله الله يرحم الوالدين. كيفاش جاي من بلاد بعيدة وجاي عندي انا نعطيك تاكل؟ عاودولك عليا، انا عندي الخيريه، اتحرك عليا، تحرك درك كمارتك. اي اخويا على خاطرك، الله يرحم الوالدين. دابا دخلنا عليك بالله صاحبي، انت واش حشمتي ولا ما حشمتيش؟ عطيك اصاحبي 2000 درهم باش تعطيها للمساكين والفقراء، وانت صاحبي ما بغيتي تعطي حتى شي واحد ياكل، ماشي حشومه عليك؟ كيفاش انت هو اللي عطيتيني ال 2000 درهم؟ واخويا ديك 2000 درهم اللي عطيتيني وراه جاو عندي هكا ديال المساكين والفقراء وراني فرقتها عليهم. انت 2000 درهم شريتيها في جوج سوايع، وسير اخويا الله ياخذ فيك الحق، واخا تكون كتعطيهم اللويز ما تساليهاش. اوا سير انت تسحب لك 2000 درهم فلوس، و2000 درهم راه كيجي غير شي مسكين كياكلها ويمشي. وسير اصاحبي بعد مني، واش انا شي عكس تبعني ولا كيفاش؟ اويلي ويلي التليفون طاح، ويلي ويلي التليفون تهرست له l'afficheur شاريه ب 10000 درهم، وقيل الدعوة ديال داك خينا اللي دعا فيا خرجت.